فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، ختم الله سبحانه وتعالى رسالته بالقرآن الذي كان معجزة النبي عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه وسلم. ولكن إلى جانب القرآن، هل كانت للنبي صلى الله عليه وسلم معجزات حسية أخرى كتلك التي عرف بها من سبقه من الأنبياء؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. نعم، كانت له معجزات حسية مثل المعجزات الحسية التي ظهرت على أيدي إخوته من الأنبياء السابقين، وهذه المعجزات الحسية ثابتة، وبعضها أشار إليه القرآن الكريم، والبعض الآخر ثبت من السنة الصحيحة، مثلا انشقاق القمر. هذا أمر أشار إليه القرآن وهو ثابت، وحتى المعتزلة الذين هم يتحفظون كثيرا على المعجزات والكرامات يتحدثون فيها كحادثة حدثت بالفعل. ما هي الكيفية التي تحققت بها هذه المعجزة على يد النبي صلى الله عليه وسلم؟ صلى الله عليه وسلم. يعني هو طبعا انشق القمر بعد يعني ما تحدى النبي صلى الله عليه وسلم هذا المجتمع، وآمن أو دخل كثيرون من الوثنيين في ذلك، كان في مكة طبعا. في هذا البعض يقول من المنكرين لو أن حادثة كهذه حدثت كان كل الناس دخلت. طبعا القرآن الكريم يرد: ولو نزلنا عليك كتابا من السماء في قرطاس فلمسوه بأيديهم فقال الذين كفروا هذا إلا سحر مبين. ويعني لو أنت أجبتهم لو نزلنا ملك برضو قولوا إن هذا إلا سحر مبين. هناك ربنا سبحانه وتعالى يعني كما خلق الذين يتدبرون ويهتدون خلق المستكبرين، والذين كلما بدأ العقل يتدبر هم يضعون فورا أمامه العقبات خوفا من أن يعني يذهب كبرهم هباء ويؤمنوا. هذه معجزة الإسراء، يعني أن يذهب إلى المسجد الحرام ويعود في ليلة واحدة، والمسافة بينهما شهر ذهاب وشهر إياب، شهرين، ثم يقول صباحا للناس أنا كنت في كذا وكذا وكذا ويتحدى الناس. وما لابسها من معجزات أخرى حين حبست الشمس، وحين قال أننا شفت فلان وفلان والقافلة الفلانية إلى آخره. المعراج هذه أيضا يعني كيف يصعد إلى يعني السماوات السبع، ودي طبعا آفاق حتى الآن احنا مش عارفينها إيه، ولا عندنا القدرة على قياس الأبعاد. وهو رآها عليه الصلاة والسلام. طبعا ذهب إلى بلغ سدرة المنتهى ثم عاد. كل هذا في ليلة واحدة. أمور أخرى مثلا حادثة الجيش، وأعتقد أن احنا ألمحنا إليها، وهو أن الناس طلبوا الماء فلم يجدوا ماء يكفيهم للوضوء، الجيش، وكان 1500، فالنبي صلى الله عليه وسلم دعا بوضوء يعني ماء في إناء. فرق بين الوضوء اللي هو الحدث اللي هو الغسل اليدين وغسل الوجه، لكن الوضوء والماء الذي بالفتح الماء الذي يتوضأ منه. فأتي بوضوء ووضع يده فيه وقال توضأوا. جابر بن عبد الله الصحابي الجليل كان كف بصره في آخر عمره، وكان شهد هذه الموقعة قبل أن يكف بصره، فقال والذي يعني أخذ بصري لقد رأيت الماء يخرج من بين أصابعه صلى الله عليه وسلم، يعني يتدفق. فلما سئل عن كم كان عددكم قال 1500، يعني 1500. قال والله لو كنا 100,000 لكفانا. كف بصره من فرط المعجزة؟ لا، هو بعد كده كف بصره، لكن ظل يخبر بها، ظل يعني، فكان بس يحلف والذي أذهب بصري أو الذي أخذ يعني بالله رأيت الماء يخرج من بين أصابعه ولو كنا 100,000 لكفانا. أيضا حادثة سراقة معروفة في الهجرة، وهو أنه حين كان ييمم فرسه ناحية النبي صلى الله عليه وسلم تسيخ أقدامه في الرمال حين ييممه إلى مكة، يعني حنين الجزع، يعني كان يخطب على جذع نخلة أو على جذع شجرة، فيعني كلم في أن يصنع له منبر، فحين صنع المنبر ليخطب عليه أول مرة يخطب سمع الناس لهذا الجزع حنينا وأنينا كأنه متألم من أن النبي صلى الله عليه وسلم فارقه إلى المنبر، ويعني الرواية تقول أنه لم يكف عن الأنين حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم
واستلمه، يعني حضنه فسكت عن كل هذه إلى معجزات حسية إخباره عن للنبي فتح عليه الصلاة خيبر. والسلام. فتح خيبر يعني كان في مكة، كان في المدينة، وكان يضرب الصخر فيتطاير الشرر ويقول مثلا بسم الله الله أكبر، فتحت خيبر ولم ثم تفتح خيبر. كل هذه معجزات حسية يعني. إنما كما قلنا هذه المعجزات الحسية حجة على من رآها. أنا أو الجيل السابق كله لم يرى هذه المعجزات، ومن أجل ذلك كنا في حاجة إلى معجزة حاضرة، حين نعمل العقل فيها نؤمن بأن هذا نبي صادق وأن هذا القرآن هو كلام الله. معلوم أن الله سبحانه وتعالى يبعث بنبي كل فترة بحسب تطور المجتمعات ليبلغ برسالته التي تحسن وتطور من هذا المجتمع فيما يمكن أن نصفه بالتدرج في الديانات. بين المسيحية والإسلام ما يقرب من 570 عاما، ولكن منذ نزول الإسلام حتى الآن مضى أكثر من 14 قرنا. لماذا ختم الله رسالته بالإسلام؟ سؤال وجيه، بل في قمة الوجاهة يعني، وكثيرا ما يعني يشكل هاجس أو خاطرة يصعب الإجابة عليه. هناك مقدمات لازم نعرفها ونتيقن منها. أولا، نحن نعتقد كمسلمين أن الإسلام هو الدين الخاتم. هذا رقم واحد. معنى الدين الخاتم أنه الدين الذي يسع التغير والتطور إلى أن ينتهي هذا الكون. تطور الإنسان يعني أحكامه التشريعية، أحكامه الأخلاقية هي فعلا يعني مؤهلة لقيادة الإنسان نحو السعادة ونحو الخير ونحو الحق والعدل في أي زمان قادم. ولذلك قالوا يعني الخاتمية الرسالة وشمولها وجهان لعملة واحدة. ما ينفعش أنت تقول أنا عندي الإسلام وهو رسالة خاتمة وفي نفس الوقت تقول أنها غير شاملة. إذا كان غير شاملة وحتطلع لي مشكلة، يبقى إحنا محتاجين دين تاني. لكن الله سبحانه وتعالى قال ما معناه يعني أن هذه هي الرسالة الخاتمة التي تكفي حاجات البشر إلى أن تقوم الساعة. طبعا بسرعة، القرآن ليس فيه وتشريعاته ليس فيه تشريعات محددة، كل التشريعات محددة بحيث أنه لو تطور الزمن تبطل هذه التشريعات. وضع لنا تشريعات محددة ممكن تطبيقها من الآن وإلى أن تقوم الساعة، سواء كنت على الأرض أو أعيش في المريخ، قابلة للتطبيق. هذه تشريعات محددة. لكن بالنسبة للأمور التي تتغير وتحتاج إلى تغيير، أعطاني فيها تشريعات مفتوحة عامة، ويقول لي املأ هذا الإطار. يعني أعطاني إطارا أخلاقيا ويقول لي املأ هذا الإطار بأي تشريعات بشرط أن تحقق هذا. كالفارق بين بمفهومنا العصري الدستور والقانون. الدستور الذي يتضمن المبادئ العامة، والقانون هو التشريع الذي يترجمه إلى واقع. ولكن لم يوجد ولن يوجد دستور يقول أنني أصلح للبشرية إلى أن تقوم الساعة. طبعا. إنما القرآن قال هذا ونحن نعتقد ذلك، أنني الكتاب السماوي الأخير والذي يكفي البشرية إلى أن تقوم الساعة. وهنا يأتي سؤال حضرتك، وفعلا الدين قائم على يعني في تاريخه أو تطوره التاريخي متدرج في رسالات كثيرة سابقة. احنا قلنا في 25 نبي المفروض نحفظ أسمائهم. كل هؤلاء جاءوا إما برسالات جديدة وإما بالتذكير برسالات قديمة. فإذا الدين يعني ينزل أو الرسالة الإلهية تنزل لفترة معينة، ثم نرى بعد ذلك أن هذه الرسالة وقفت وتبنت الأفكار وطورتها رسالة أخرى تناسب تطور الإنسان إلى أن وصلنا إلى الرسالة المحمدية. هذه الرسالة المحمدية قلنا واعتقدنا
أن هذه رسالة خاتمة، ومعنى ذلك أن الإنسان لن يتطور بعد ذلك. هذا بالضرورة ما دام ربطنا تدرج الأديان بتدرج الإنسانية، معنى ذلك أنك أنت حين قلت لي هنا خلاص لا يوجد دين آخر، معنى كده أنه لا يوجد تطور بعد ذلك، أو أن هذا الدين قابل للمواكبة أو قادر على مواكبة هذه التطورات. احنا اتفقنا على أن بالتدرج حين تتطور البشرية في أخلاقها وفي عاداتها وفي أحاسيسها ومشاعرها ينزل دين مناسب لهذا التطور، لأن الكون مش واقف من آدم إلى الآن. فالأديان يعني تنزل لأنها تلبي الحاجات الجديدة. ما هو التطور معناه أن هناك حاجات جديدة إنسانية ظهرت، فربما لا تلبيها الرسالة السابقة أو تعجز عن تلبيتها لأنها كانت مصممة لفترة معينة. الفترة المعينة انتهت وتطورت الأمور بعد ذلك. لابد أن تأتي رسالة هكذا. حينما قلنا أن وصلنا إلى الرسالة المحمدية وقلنا هذه هي الرسالة الأخيرة، بالضرورة لابد أن تقول فعلا لا يوجد تطور بعد ذلك. أظن واضح هذا الكلام. وإلا لو قلت لي فعلا في تطور، أو مثلا ممكن تسأل في تطور، فلما لم تتغير رسالة الإسلام إلى رسالات جديدة؟ يعني يلزم إما هذا وإما على مواكبة هذه التطورات. بالضبط. الحل بقى أو يعني مش الحل، يعني اللي احنا يجب أن نلتفت إليه هو أن الإنسان، يعني ودي دراسات طبعا، وجد أن الإنسانية تتطور على مدرجين أو على أو في اتجاهين. في اتجاه الخلقي الإنساني، يعني بمعنى أنه الإنسان مثلا لو خدنا الرسالة اليهودية، رسالة سيدنا موسى عليه السلام، جاءت لمعالجة البخل وعبادة المال وتقديس الدرهم والدينار، ومن أجل هذه العبادة، عبادة المال، ترتكب الفظائع ويضيع العدل وتضيع الرحمة إلى. أنا محتاج هنا إلى رسالة فعلا تنظم لي الأمور. لما جت الرسالة سيدنا عيسى عليه السلام جاءت لتعالج هذا المرض، ولذلك كان برنامجها يعني عبارة عن جرعة مكثفة من الأخلاقيات، من الأخلاقيات ومن الرحمة، حتى إذا يعني ضربك على خدك الأيمن فأدر له خدك الأيسر، إذا أخذ رداءك فأعطيه قميصك، يعني وأحبوا أعداءكم باركوا لاعنكم. الكلام ده يبدو أنه فعلا صعب، لكن كان ضرورة، لأن اللي كان هنا كان يعني يحتاج مثل هذا النوع من العلاج. المصايب اللي كانت عليها بني إسرائيل في عبادة المال وقتل الناس وقتل الأقارب والعدل، حتى يعني اتهموا في المسيحية كما تفهم المسيحية أنهم قتلوا سيدنا عيسى عليه السلام أو صلبوه. طبعا هذا في كما يقول المسيحيون. احنا طبعا لنا اعتقاد آخر في سيدنا عيسى عليه السلام، وأنه رفعه الله إليه. بعد ذلك هل ممكن كان البشرية تمشي على هذا البرنامج ولا نحتاج إلى تغيير؟ كنا لابد أن نحتاج إلى تغيير. وسأضرب المثل أن نفس المسيحيين أنفسهم لم يستطيعوا أن يطبقوا أحبوا أعداءكم أو باركوا لاعنكم. حمل الصليب وحمل الإنجيل من الغرب، واستعمر الشرق 200 عام تحت اسم الكفار، وقتل المسلمون وكذا وكذا. هل هي دي رسالة السيد المسيح؟ أول من أظهر أنه لن يستطيع الالتزام هم أصحاب هذه العقيدة. على كل حال نعود أن الإنسان لما يتطور إما في مجال الأخلاق زي ما ستتطور النكد المادي اللي كان في بني إسرائيل، إلى يعني السعة الخلقية والرحمة في الرسالة المسيحية، إلى الإسلام الذي هو وازن بين الاثنين، بين الأمرين، ألجم حب المال وفي نفس الوقت أطلق الكثير من طيب حين يتغير الإنسان في هذا المدرج، مدرج الأخلاق، أنا محتاج إلى رسالة. لكن حين يتغير في مدرج المادة والتطور العلمي والتقني، هل أنا محتاج إلى رسالة؟ لا. النبوة لا علاقة لها طبعا لا علاقة لها
بتقدمت في العلم تأخرت في العلم، دي ملهاش مصلحة. آه. ولذلك لو تقدمت في العلم مليون مرة الرسالة بعيدة، لا تحتاج إلى رسالة. حين نزل الإسلام كان وصل أخلاقيا إلى يعني المرحلة النهائية أو المثالية التي يمكن أن تكون عليها الأخلاق في الدنيا. في نفس الوقت ما لناش مصلحة بالتطور العلمي. حين وصل الإسلام أو حين وصل الإنسان إلى أن يقبل هذه التوجيهات التي تجعله في القمة، فالآن لا يوجد تطور جديد في الأخلاق إلى الأفضل أو إلى الأعلى. فمن هنا ثبت الإسلام، وكانت هذه هي الرسالة الأخيرة. هتقول لي والله تطور في التقنيات وفي التقدم وكذا وكذا، يتطور كما يشاء. النبوات لا توجه هذا، النبوات توجه التطور الخلقي اللي هو سيحكم العلم ويجعله يسير في خط النفع وليس في خط الضرر. إذن ألخص أن الرسالات نزلت على التدريج. كلما تقدم العقل البشري لابد أن تأتي رسالة مواكبة، ومن هنا كانت كل رسالة لاحقة أكمل من رسالة سابقة، إلى أن وصلنا إلى الرسالة المحمدية. وهذه الرسالة اعتقدنا أو نعتقد نحن أنها هي خاتمة الرسالات، لأن الإنسان وصل إلى قمة الوعي الخلقي مع هذه الرسالة. هو يمكن حضرتك السؤال يبقى، طب من يدريني أن الزعم اللي بتقوله ده أن الإنسانية مع ظهور الإسلام وصلت إلى قمة الأخلاق؟ هذا أمر يعني يجاب عليه ببساطة شديدة. نحن الآن شوف لنا 14 قرن، الذي يحدث هو نكسة عن مستوى الأخلاق الذي كان عليه الإنسان، أو عن الأخلاق التي أتى بها الإسلام في ذلك يعني ما زلنا نطمح إلى عدالة حكام المسلمين في ذلك العصر. وأصبح ما كان يخاطب به الإنسان في عهد النبي صلى الله عليه وسلم هو النموذج الذي تطمح إليه البشرية الآن في أن يكون. فهذا هو الدليل على أن لا يوجد سبب أو داعي لظهور رسالة بعد رسالة الإسلام، بعد أن اكتمل فيها كل الرسالات السابقة من حيث علاج الأمراض الخلقية، الأمراض الاجتماعية، ومن حيث هداية الناس. وأصبحت الإنسانية مهما تطورت لا تحتاج في تصحيحها الخلقي إلى أكثر من روشتة الإسلام، باعتباره دينا يعني يشتمل على ما سبق عليه الأديان. وأمر آخر هو يعني شوف بعد النبي صلى الله عليه وسلم النهاردة 14 قرن لم يظهر الرسول، لم يسجل التاريخ ولن يسجل ظهور رسول أو نبي أو شريعة يزعم صاحبها أنه رسول من عند الله وأن هذا كتاب إلهي ثم يصدقه الناس. هذا أقوى دليل على أن فعلا الرسالة هو خاتم، يعني هي الرسالة الخاتمة. فضيلة الإمام، لماذا أتى الإيمان بالملائكة في المرتبة الثانية عقائديا بعد الإيمان بالله سبحانه وتعالى؟